بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دعائے جلالت۔ حضرت سیدنا حضور غوث الاعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں، جو شخص روزانہ صبح و شام اس دعا کو پڑھتا رہے یا سنتا رہے، اللہ تعالیٰ سے جو بھی دعا مانگے گا اللہ تعالیٰ اس کی ہر دعا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے گا۔ جس چیز کا سوال کرے گا اللہ کریم اس کو عطا فرمائے گا۔ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں، اس دعا کو پڑھنے والا شخص اللہ تعالیٰ کا محبوب بندہ بن جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کی ہر مشکل کو آسان فرماتا ہے، ہر پریشانی دور فرماتا ہے، ہر مصیبت سے نجات عطا فرماتا ہے۔ حضور غوث الاعظم دستگیر رضی اللہ تعالی عنہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں، جو شخص رزق کی تنگی میں مبتلا ہو تو اس کو چاہیے کہ روزانہ صبح اور شام پابندی کے ساتھ اس دعا کو پڑھتا رہے یا سنتا رہے۔ اللہ کریم اس کے رزق میں اضافہ فرمائے گا اور اس کے لیے ایسے ایسے اسباب پیدا فرمائے گا اور ایسی ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائے گا جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہ ہوگی۔ اس دعا کے صدقے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کاملہ سے بے حساب اور بے پناہ رزق اور مال و دولت عطا فرمائے گا، اور اتنا زیادہ عطا فرمائے گا کہ آنے والی کئی نسلوں تک بھی ختم نہ ہوگا۔ اور اگر کوئی شخص مریض ہو تو اس کو چاہیے کہ اس دعا کو یا تو خود پڑھے یا پھر کسی دوسرے سے پڑھوا کر سن لے۔ انشاءاللہ اس دعا کی برکت سے اللہ تعالیٰ تمام روحانی اور جسمانی بیماریوں سے شفائے کاملہ عطا فرمائے گا اور آنے والی زمینی و آسمانی آفات و بلیات سے بھی نجات عطا فرمائے گا۔ دوستو، اس دعا کو آخر تک مکمل سماعت فرمائیں اور محبت کے ساتھ اس ویڈیو کو لائک فرما دیں۔ اللہ کریم آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ دعائے جلالت۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وصلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ اللہم انی اسألک بآلاء قوة جلال ہیبتک، یا اللہ یا اللہ یا اللہ، وبعز جلال بہاء نور سطع لمع بروق لمعان نور وجهك، یا اللہ یا اللہ یا اللہ، وبهيكل سبوح قدوس أفعال أقوال ربوبيتك، يا الله يا الله يا الله، وبهيبة عزيز برهان سلطان أزليتك، یا اللہ یا اللہ یا اللہ، وبسر توحید اسماء عظیم اعظم اسمک، یا اللہ یا اللہ یا اللہ، وبسین سر بحر
علم علوم غيب روح أنسك يا الله يا الله يا الله وبميم مكنون مصون مخزون عوالم بحار اسمك يا الله يا الله يا الله وبألف تقويم تكريم أكرم معرفة اسمك يا الله يا الله يا الله وبألف الألوهية وبعين العظمة وبجيم الجبروت وبقاف القدرة أسألك أن تصلي على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وأن تجعل بيني وبين أعدائي سترك الذي لا تخرقه نوافذ الرماح ولا تقطعه بواتر الصفاح ولا تفرقه عواصف الرياح لا إله إلا أنت أحول قاف أدم حم هاء آمين خمدت النار من مخافتك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وأسألك اللهم بسر الألف القائم المستقيم بنفسه الذي ما قبله سابق وباللامين اللذين بهجت بهما الأسرار وأخذت عليهما العهود والمواثيق وبالهاء التي هديت بها قلوب عبادك فصارت لذكرك لا تفارقه أغثني يا مغيث فإنك
متفضل ورازق جواد ورازق جواد واسع وأسألك اللهم أن تغرس في قلبي أشجار توحيدك لأقطعن منها ثمار تسبيحك وتقديسك اللهم بهذا الاسم الأعظم الذي هو ظاهر اسمك الذي يشار إليك به وباطن اسمك الذي أمرت أن يدعى به أسألك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأن تشملني ببركته وفضله أنا وأهلي وأولادي وعيالي اللهم اغمسني في بحر نور هيبتك حتى أخرج منه وفي وجهي شعاعات أنوار هيبة أخطف بها أبصار الحاسدين من الإنس والجن وأمنعهم عن رمي سهام الحسد واحجبني عنهم بحجاب النور الذي باطنه النور وظاهره النور الذي أضاء به كل نور أن تحفظني في نفسي وأهلي وعيالي من كل نقص يمازج مني جوهرا أو عرضا إنك نور الأنوار واهب العقول والأسرار رحيم ستار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله
وصحبه وسلم. اللهم إني أسألك بآلاء قوة جلال هيبتك يا الله يا الله يا الله، وبعز جلال بهاء نور سطع لمع بروق لمعان نور وجهك يا الله يا الله يا الله، وبهيكل سبوح قدوس أفعال أقوال ربوبيتك يا الله يا الله يا الله، وبهيبة عزيز برهان سلطان أزليتك يا الله يا الله يا الله، وبسر توحيد أسماء عظيم أعظم اسمك يا الله يا الله يا الله، وبسين سر بحر علم علوم غيب روح أنسك يا الله يا الله يا الله، وبميم مكنون مصون مخزون عوالم بحار اسمك يا الله يا الله يا الله، وبألف تقويم تكريم أكرم معرفة اسمك يا الله يا الله يا الله، وبألف الألوهية وبعين العظمة وبجيم الجبروت وبقاف القدرة. أسألك أن تصلي على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، وأن تجعل بيني وبين أعدائي سترك الذي لا تخرقه نوافذ الرماح ولا تقطعه بواتر الصفاح ولا تفرقه عواصف الرياح
لا إله إلا أنت أحول قاف أدم حم هاء آمين خمدت النار من مخافتك ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وأسألك اللهم بسر الألف القائم المستقيم بنفسه الذي ما قبله سابق وباللامين اللذين بهجت بهما الأسرار وأخذت عليهما العهود والمواثيق وبالهاء التي هديت بها قلوب عبادك فصارت لذكرك لا تفارقه أغثني يا مغيث فإنك متفضل ورازق جواد واسع وأسألك اللهم أن تغرس في قلبي أشجار توحيدك لأقطعن منها ثمار تسبيحك وتقديسك اللهم بهذا الاسم الأعظم الذي هو ظاهر اسمك الذي يشار إليك به وباطن اسمك الذي أمرت أن يدعى به أسألك أن تصلي على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأن تشملني ببركته وفضله أنا وأهلي وأولادي وعيالي اللهم اغمسني في بحر نور هيبتك حتى أخرج منه وفي وجهي شعاعات أنوار هيبة أخطف بها أبصار الحاسدين من الإنس
أبصار الحاسدين من الإنس والجن وأمنعهم عن رمي سهام الحسد واحجبني عنهم بحجاب النور الذي باطنه النور وظاهره النور الذي أضاء به كل نور أن تحفظني في نفسي وأهلي وعيالي من كل نقص يمازج مني جوهرا أو عرضا إنك نور الأنوار واهب العقول والأسرار رحيم ستار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم